بسم الله الرحمن الرحيم، ازيكم يا جماعة؟ اخباركم ايه؟ النهارده الفيديو بناء على طلبكم على خطوات الحقن المجهري. ناس كتير بتبقى عارفة او عايزة تعمل حقن مجهري، سواء لاختيار نوع المولود او سواء لتأخر الحمل، بس مش عارفة هو ايه الخطوات. في نقطتين مهمين جدا. هو الناس اللي بتعمل حقن مجهري عشان اختيار نوع المولود او تحديد نوع المولود لازم تاخد تنشيط، يعني لازم تمشي في نفس الاجراءات والخطوات بتاع الحقن المجهري العادي اللي هي عندها تاخر حمل. لازم يا جماعه، ما ينفعش ان حضرتك مثلا تتوقعي ان عشان حصل حمل قبل كده مره او اتنين او اكتر، ان ما ينفع، مش لازم تاخدي تنشيط، او مش لازم، لا، بتاخدي تنشيط عشان نمشي في الخطوات عشان يبقى عندنا فرص اكتر لجن اكتر واختيار النوع اللي حضراتكم بتبقوا عايزينه. طيب طبعا مش هنتطرق لنقطة هو حرام ولا حلال، لأن هو خلاص دار الإفتاء قالت إن هو حلال، وإحنا ماشيين في جمهورية مصر العربية بالمعايير والتشريعات اللي دار الإفتاء بتقول عليها. طيب الحقن المجهري بيبقى عبارة عن أحد وسائل الإخصاب المساعد. بنلجأ له في أسباب كتير وفي حالات كتير بنلجأ له. وعلى فكرة ممكن يكون مفيش سبب خالص، ساعات بيكون تأخر الحمل غير معلوم السبب، يعني ساعات بيبقى كل فحوصات الزوج والزوجة كويسة وزي الفل مفيش مشاكل، وهو تأخر حمل غير معلوم السبب. طيب بنبدأ أولا لازم يبقى فيه تجهيز قبل الحقن المجهري. حضرتك بتتابع مع الدكتور عشان لو في اي التهابات لازم تتعالج كويس جدا، لو في اي مشاكل لازم يديكي العلاج بتاعها والادويه بتاعتها. في نظام غذائي الدكتور بيقول لك عليه في المتابعات او في الزيارات اللي بتروحي له قبلها. في كشف بالسونار طبعا. ممكن تعملي منظار رحم، بنفضل وبيفضل منظار الرحم يا جماعه. دايما بنسال، وفي اختلاف الدكاتره، في دكاتره يقول لك مش لازم تعمليه، في دكاتره يقول لك يفضل تعمليه. ده كل واحد حسب المدرسه وحسب النتائج بتاعته بتبقى عامله ازاي. يعني احنا بنفضل ان نعمل منظار رحم قبل الحقن المجهري بشهر او بشهرين. ده بيحسن طبعا من استقبال بطانة الرحم وتجهيز، ولو في أي حاجة مش ظاهرة في الأشعات أو في السونار بتبان طبعا بالمنظار. وطبعا زي زوايد لحمية صغيرة، زي التهابات، زي مثلا حاجز صغير، زي شوائب كده صغيرة في تجويف الرحم، كل الحاجات دي بتبان بالمنظار وبيتم علاجها والتعامل معاها ان شاء الله، يعني باذن الله. بعد كده طيب. بتبداي التنشيط. لازم الاول الفتره التجهيزيه دي لازم تكوني عارفه ان هي مهمه، يعني لازم تهتمي بيها ولازم الدكتور يهتم بيها. لو حضرتك خارج او في مكان بعيد عن مكان الدكتور بتتواصلي معاه عشان يكتب لك مثلا اي ادويه او مكملات غذائيه او حاجه زي كده، على ما يبدا التنشيط بتاع الحقن المجهري. التنشيط بتاع الحقن المجهري بيبدا تاني او تالت يوم اثناء وجود البريود. ده في البروتوكولات القصيرة، يعني من زمان ما عدناش بنعمل بقى البروتوكول الطويل اللي هو تبدأي الحقن قبل ميعاد البريود بأسبوع و8 أيام. زمان كنا بنعمل الحالات، في حالات ممكن لا زالت تعملها، بس الأكتر بنستخدم البروتوكولات اللي هي القصيرة، اللي هي بتبدأ تاني أو تالت يوم البريود. ومعظم المراكز ومعظم الأماكن والمستشفيات في العالم كله على فكرة بتستخدم الشورت بروتوكول ده. فده بيبدأ التنشيط أثناء البريود. وبتتابعي التبويض مع الدكتور. لما الحويصلات توصل لمقاس محدد الدكتور بيبدأ يقول لك احنا هنبدأ نعمل بقى ايه، ناخد الحقن التفجيرية، وخلالها بقى بعدها ب 36 ل 44 ساعة يبدأ سحب البويضات. بعد 36 ل 44 ساعة من الحقنة بيبدأ سحب البويضات. طيب في تعليمات لازم حضرتك تكوني واخده بالك منها. إن طبعا خلال الفتره دي الدكتور بيقول لك على نظام الاكل بتاعك ايه. مع متابعه السونار بيقول لك يعني التطورات بتاع البويضاء بتاع الحويصلات. طيب البويضات، هل في حاجه تبين لنا مع اثناء متابعه التبويض كفاءه البويضه، او ان البويضات دي هتكون كويسه ولا لا؟ لا، مفيش حاجه، لان البويضات بيبان كفاءتها او جودتها لما تتسحب وتتفحص في المعمل. بنسلمها لدكتور المعمل وهو بيفحصها ويقول لنا البويضات الكويسه من البويضات اللي مش كويسه. طبعا كل ما حضرتك بتكوني ملتزمه، كل ما حضرتك بتكوني واخده ادويه كويسه ومناسبه لحالتك،
كل ما بيكون البويضات كفاءتها اعلى. يعني ده نقطه مهمه جدا. خدوا بالكم يا جماعه، لما بنقول الالتزام بالعلاج والالتزام بالنظام سواء غذائي او دوائي، او لو الدكتور بيقول لك اتحركي، لو الدكتور بيقول لك اشربي ميه واشربي سوائل، الحاجات دي كلها بتساعد في تحسين كفاءه البويضات. في فيديو احنا عاملينه على نصايح للحقن المجهري. النصايح دي عشان نحسن من فرص ونزود من فرص نجاح الحقن المجهري، فيا ريت حضراتكم برضو ترجعوا له. طيب يوم سحب البويضات حضرتك بتكوني صايمه وبتاخدي بنج كلي، ولما تروح المركز لازم بيكون معاكم اثبات زوجيه. طيب لما بتاخدي البنج الكلي ونسحب البويضات، بعد كده بنسلمها للدكتور. عينة الزوج برضو بتتسلم لمعمل خاص في المركز، بيتم فحصها وفرز الحيوانات المنوية الأكثر كفاءة. بعد كده بيحقنوا الحيوانات المنوية، ده كله في المعمل بقى، احنا بننتظر بقى. بيحقنوا الحيوانات المنوية في البويضة، ولما بيحصل تخصيب أو تلقيح للبويضة بيطلع لنا جنين. الجنين ده بيتفحص، الأجنة الكويسة المعمل بيتصل بينا عشان نروح عشان نزرع البويضات خلال يومين ل5 أيام. في ناس وفي بعض حالات وصلت 6 أيام، في بعض حالات وصلت 6 أيام حصلت، والحالات دي الحمد لله ربنا كرم. عشان بس في ناس بتستغرب أو بتندهش. طيب بعد كده بنروح عشان إرجاع الأجنة. في بعض الأماكن والدكاترة أو المراكز بيفضلوا إن حضرتك يتم الإرجاع بدون بنج، وبعض الأماكن بيتم الإرجاع تحت مخدر. ده صح وده صح، يعني مش ما حدش يقول إن ده غلط أو ده غلط، لا الاتنين صح عادي جدا، ما بيفرقش في حاجة. الناس اللي بتعترض على موضوع البنج، كان زمان في بعض انواع البنج او التخدير بتبقى غلط، امبريوتوكسيك، بتموت الاجنه. دلوقتي في البنج اللي هو كويس عادي خالص، وتم تطوير الحاجات دي وخلاص، ما عادش فيه مشكله في موضوع التخدير انك تاخدي تخدير يوم ارجاع الاجنه. طيب يوم الارجاع طبعا لو حضرتك هتاخدي تخدير لازم تكوني صايمه، بس تاخدي بالك من النقطه دي. بعد كده سواء هنرجع أجنة أو هنجمد أجنة، الإرجاع بيكون عدد الأجنة برضو الدكتور اللي بيحددهولك، يفضل إن هم يكونوا جنينين طبعا، أو حسب الحالة. في حالات مش مطلعة مثلا غير جنين واحد فهترجع. طيب لو مطلعة 3 أجنة، حسب جودة الأجنة ممكن نزرع ال3 لو هم مش كلهم بنفس الكفاءة، أو ممكن نزرع 2 ونجمد جنين لو هو ينفع يتجمد. بالمناسبة تجميد الأجنة مش بيكون إن الدكتور ما جمدليش، مش عايز يجمد لي، لا. لو معمل أجنة قال إن في أجنة زيادة تنفع تتجمد، هي دي الأجنة اللي بتتجمد. لو المعمل قال مفيش أجنة تنفع تتجمد، فخلاص الدكتور مش بيجمد الأجنة. طيب النقطة التانية في تجميد الأجنة هو اختيار الحالة. ممكن نكون مطلعين 20 جنين وكلهم ينفعوا يتجمدوا، يعني زرعنا والباقي ينفع يتجمد، بس الحالة رافضة التجميد لأي سبب من الأسباب، ظروف اجتماعية، ظروف مادية. ده طبعا حرية شخصية ترجع لحضرتك، ترجع لحضرتك طبعا مع الزوج، وبتبلغوا المركز ان انتوا مش عايزين تجمدوا. يبقى اذا تجميد الاجنه يا جماعه مش بيبقى باختيار الدكتور او تقصير من الدكتور، لا. في عوامل تانية الدكتور هو اخر واحد فيها، الدكتور بينصحك وبيعرفك وبينقلك المعلومه فقط. دي خطوات الحقن المجهري. برضو لو في اي استفسار حضراتكم بتتواصلوا معايا على البيج او في الكومنتس. اي استفسار برضو مش واضح في الفيديو حضرتك بتتناقشي فيه معايا في العياده. ربنا يكرمكم جميعا يا رب، وإن شاء الله بإذن الله تكونوا دايما في أحسن صحة وتكونوا مبسوطين.